سلام سلام هم يخاتهم تحنا دخاتهم أنا سلام ما أملك مسكين هم سلام نخو سلام تخلنا ترتسو حدثنا أخاتهم لايك شير سبسكرايب مقار بتسو غنو بتسو نخنا هنا تأستيت كومنتخم أي فلين يا قرة خاتاتل تيد حنا دخاتهم أنا سلام ما أملك مسكين حزر ما حزق لا تخمس إن أخونا زد حالي في حدتات ميرسي مالتو ميرسات قن مسكع متقرشات خاتاتلو متقرشات خاتاتلهم دما انت عنت وطيت اندي همداغنخم نعمت رحنا انا عام لنا نلك وين اشتنا قدم تمستا كن نفتش بمالنا حاتي معري استي دازا حتو كب لا مرستاتكم كبلكاتهم سنة مكتاري قراناتكم حاتي معري حواتينا قدمت حتنا تلفزيون بتقرنيا انتاي تبهاي نيرا واتيل تلفزيون بتقرنيا انتاي نبهاي نيرا ديل مرة خابي حفاش يبهال راديو تلفزيون الجوال ما تمرخ بحفاش عند بهلا بتقللا ما تمرخ بي حفاشات بهلا مالتو قالت حتنا دما كاب إثيوبيا اتزعبي إنبا من بهال كاب إثيوبيا يبلي كاتجرا يكون كل قطقنا دول خانا حتى كاب إثيوبيا أيود ورخو كاتجرا يكون كاتجرا إنبا نتخن إنبا علاجة ما نبا إنبا تثبت وصنه إنبا تثبت بيجي بقرع التكاو ولا يود دقنا إنبا تثبت رجعو مثلا إنبا علاجة ندخون جن بعد كواحد شو دحواني كقربا إنبا علاجة مالتو جن أنا حتى تقاتخن اتزعبي إنبا كاب إثيوبيا يروخ كاب إثيوبيا نزعبي إنبا يبلنا مزخون لك إثيوبيا دعبي إنبا راس دشن بكل أمحارا خون دقنة راس دشن نبهال مالت أحواتي معري أب تقراي قدم تقراي مسيامة من تبهال نيرا أب تقراي قدم تقراي مسيامة من تبهال نيرا ديل بزحات خلاتكم كل درجة من السخنة خاطر مدر أجاز أكو سماوت مدر حبشة واتبهات أنها مالتنا مدر أجازيان بدعاية أنا دفت خزي مدر أجازيان واتبهال كلها تخلنا من السخنة درجة مالتنا أكو سماوان مدر أجازان تبهال مالتو دزا أدوم ما ABCD مبراي سلسة حتنا ABCD كندائيا أنا دو خاطر ABCD زين صحافقن مالتو ABCD كندائيا للصحافقن ABCD كندائيا ويدول خاننا بزح كن 16 أربعة بقى فرق جو خن تخكرني تردكن أربعة تدخل ناخن جو دم 16 يوم ناخن ميل سندخن أربعة أنا زين ABCD هندي وين وروخو زين ABCD زونو هندي يروح كاتخن السكو انتبه أيام بولو أيام بلا لاخص أنا أحمد تكردك كاتخن زين ABCD زونو ABCD كندائيا لخ كاتخن إن مرسا أربعة بين ABCD أربعة وأدخون له معناته إنه مبرع حتى لما أزاي كرتا هندي عن التمرتن أو وأدو لخ كاتخن جين حتى أو نورمال عيخوني بزح تمرتن أو جين جوهن ترداخن له تمرت عه هندي يمكال ديولز أن حقاتخن جوهن له أو خطي يمكال حجاون زي حجاون نعمنت زي حجاو دبهال زم هاي منات جزع مزعد يقرأ قصتنا أو دم هروانا قطرنا عبيتنا هاموس مالتو حجاو دبهال لكن كقدم يكفليس كعسر تخل تكفلي حجاو يعني دبهالو لا تخل ملسات خلنا خلنا زي ملؤ ملسي مالتنا وقن دما أبسلستي مقولو أو أربعتي مقولو وقن دما تفكراتهم بترداخنو أنا حتى داست خال خدامي السات خلنا تعمل السات خلنا خن ما تقدم اسكع شامناي سكع عسر تغطي سكع يونيفرسيتي كولج دولو بوزح درجة أو دنوو زرما ملؤ ملسي خاتخم دي غالة علم مالتنا ليه دما بوزح لي خاتخم دما تخكل بوزح تمرت إنه إزي تخوانا مسكاتخن نحاتات جيجا سيدي خواني أنا سيدي جيجا نيار خوان إزي دخل لاتخن بونس وخكن ناخو بونس مالتنا إزي دخل خاتخاتات لي بونس وخكاتخن ناخو مالت حواتي معري مبل حمشة دما أوان صوم زبلعو مجتات أينا دسلك مالت لقات إنسان حزله أوان مجي زبلعو انتاي دسلك كاتخن انتاي نورن وزع مزع صنحنا زي دما بوزحو بقى زي ملؤسو بقى سيخونو جو برشين عتر دنيج سلاطة وزته بوزحات أمنا وصوم نولعنا زي دما ملؤ ملسي أجن خاتخن آخن مالتو خذ دما تفكرني حتى تخوانا مسكاتهم قطر قدماي مالتنا مرة خبا حفاش يبهال قطر خلت حتى دما راس دشن
تبهال كايتوبيا راس دشن كاتجراي يخون خلور كايتوبيا يولي راس دشن قدم تجراي مسيما دما مدر أجازان مدر أقسماويان مدر حباشا تبهال صنحة مالتنا قصر سلسته أروعته بسدي أروعته عسرة شدشتي أيخونه اسكع زد نو عسرة شدشتي ألفايت الدحازو عسرة شدشتي الدحاز بسدي FGH لا الخرخيد عسرة شدشتي يعني قد أنا أروعته بسدي صحفة إذن هنت بهالا هندي لخطاتن أروعته إذا ما ملو مخلو خن فرق خن أروعته بزح فرق دما عسرة شدشتي ديولو قلنا أنا تقريني حتى تخو أروعته ديولو سو ميلسي خونلا بروعته رايت كوبرولوش عسرة شدشتي خرم إكس مالتو بزناتو حتو دام تقريني ألفايت عسرة شدشتي أنا دحاتو تقن إذن إبسدزون هندي إيان أولي أروعته داقنا خرايت عسرة شدشتي تخون خرم إكس مالتو نحواتي معري إن بات صبت دلخا إكس إن بقى دلخا إكس راس دشن دلخن رايت صح؟ ايوه قصري أروعته دما هندي عن تمرتنا وزنو بونس قصري أروعته بونس قصري حمشته بولت مولستر قاد دخلخا مالتو نحواتي معري إذا وقت مسل أنها حتنا بتاع مخن جوزات بتاع مالتو بتاع دس والنسك عمت الرشاء نوخو بتاع مالتو بتاع جوزات خناتم سواتي بسركو أجاهنا أترسعنا جاي برنا ورقتي بري ناس مهرنا يكان ناس توشكو خذ تروخنا مسكات خذ بردستي قدر ملحقة إذا كنت الناس ما حلو لنا جا قلت دينا حنقولها مننا قلت بتاع مخني نفعات وهم ريغل عليه مالتنا إذا أوات أنها بتاع ما دسو هالت حواتخنا معري بتاع ما دسو هالنا اقعد شوي إن إذا وات مثل حتى تقاتخن ملسات خن دما إذا ملس خن خن هندي عجن خن هم خن هندي إن بتاع ما دسو هالي حتى خاتخن بتاعمي ممكر لي سوري حاطته ملس مها بتاعمي دس لك بتاع من بخ مريم ريق على علم مالتو اللي حارخن كبك هل درجة لوح بمولو مس مخنيات تقرر لك راتخن بتاع ما دسو هالي ليه دما جوا خنترخن رمضان سيدرخنا مصحف المتشونا يدرخناخن ليه دما حد دما أنا بإنجليش دامي بتقرنيا أسمعي دخن قاله وان دي دفلكاتخن إنجليز لا هم صلات خن بإنجليز له هالنجر كن ولا أرملو أي نجر كن قحم ناس للنجر إنجليز ناله كم صلات خن بإنجليز أنا الآن بتقرنيا أين فت دخن له شجرة أولي ما عندخن حلوة ليه دما أم حرنيا جبر لنا دخن له أم حرنيا جبر لاتخن أم حرنيا لكم بدست لكاتن قانقا بسلست عينت قانقا معناتنا بإنجليز بمارنيا بعربية تجرينيا أروعة عينت قانقا نحل حتى ندلخن بزعانة حتى جبرخي أم تيوت لان نحخن أو كومنت جرالي كم تسألت خن بدي قال عليه معناتنا دست لكاتخن نجر قانقا أولخن بتجرينيا لو بمحرنيا لو بإنجليزيا لو بعربية كازون وجه حتى تندم كذا وجه نحخن كيس حفلخن بدرما حتى كم تسألخن بإنجليزي خن بتجرينيا بمارنيا بعربية كروعة قانقا بزا قانقا زاو أمثلنا أقرب لنا تلان حلخن كومنت حفلة كأقرب لنا تخن ما يتو زاوات أنحمل ساتخن ملء مرت داقني إنه أروعة داقنا خن لتسأنحاخن سلس داقنا خن لتسأنحاخن جن أمشي التسات فخاتم بتعم دسين مريم التسات فخن ما لتوسرو بتعم دسنين قد صلالو أنا لا قد صلال ساتخن دقودنا حس خن دقودنا خنات خن وقت التسرق ديني دقودنا خنات خن هم تتعن تسفهم تقبران بتعمي يتراتري مساتخن بساتنا يتراترينا سكعمت رشات خاتت خنا بتعمي قني اللي ملء مرس داقنا خن لأن أخاتخن بوش تحفخ الخنا ملء مرس داقنا خن بوش تحفخ الخناخو ملوز مرس داقنا خن انت اكس خن دما اكس مالتنا خاز دما قطري أروع تجن نات حتى سخونتا بونس وقت خناهو سكعمت رشات خاتلخناني بتعمى مسكين كن بتعمى خبركات خن بتعمى تمسط يعني بخو فيديو لدما زقت سالت فيديو حتى حزت طلعت المصئ حتى زجاجات حتى فتناننا دهم زالم فتناننا أصنعوا كلكات مدلس كحدث فيديو كان السنة يتشاو فتو ولا بلكاتكم